مهمه، اي détail هنا مهم. دخلت البومبا، كيكونوا دوك الصف ديال اللي على مثلا على اليمين وكيكون صف على اليسار. انت كتوقف على اليمين ديال داك اش كيتسمى، داك الدخاخ، كتوقف على اليمين ديالو الا كان عندك انت ال réservoir من اليسار، وكتوقف على اليسار ديالو الا كان عندك ال réservoir من اليمين. انا عندي ال réservoir من اليمين. منين مشيت لديك الجهة اللي غيبقى ال réservoir على يدي اليمين، يعني الدخاخ حتى هو على يدي اليمين، نقز داك خونا ال pompiste، ماشي ال pompier، حيت قلت ديك النهار في story قلت ال pompiste، قال لي ال pompier. ال pompier اخويا هو اللي كيطفي العافيه، وال pompiste هو اللي خدام في البومب. حنا ما كيهمناش. هذاك خونا اللي خدام في ديك الشركة X قال لي: خويا سير من الجهة الاخرى. انا جاتني غريبه، اول مرة في حياتي يقول لي شي واحد سير للجهة اللي هي ال opposite ديال فين كاين ال réservoir، يعني هو داك ال pistolet بال tuyau ديالو خصو يدور على الطوموبيل ويعمر. قلت له: علاش؟ قال لي: غير سير راه خاوي. قلت له: امنا بالله، OK. رجعت marche arrière، مشيت من الجهة ديالو هو، زعما خليته على يدي اليسار، واخا انا عندي ال réservoir كما قلت لكم من الجهة اليمين. دور ال pistolet، قلت له: دير ال plein. حط ال pistolet وانا كنهضر مع زي ومع ماما كنهضروا، و normalement ال plein الوقت كتاخذ وقت. دابا هو في ال plein جا عندي، ال plein في هذاك الوقت فين انه la mazout كيعمر، جا عندي ويهضر بزاف. انا لحد الان مازال ما عارفش، mais هو هضر بزاف. قال لي: المازوت غلا صاحبي. قلت له: وياه. قال لي: دابا داك مضيق هرمز كذا. قلت له: وياه. قال لي: راه دابا ما كاين لا هرمز لا والو، هرمز راه شحال هادي تحل وما باقي. قلت له: وياه. ويقول لي: اي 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 اي. ما شافش فيا، شاف في الطابلو، اي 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 اي. قلت له: مالك؟ قال لي: خويا واش انت عندك داسيا ولا كاميو صغير؟ قلت له: علاش؟ عندي داسيا. قال لي: خويا راه هزات لك، ما كيهز كاميو صغير. بواق 900 درهم. قلت له: ويلي، ال plein ب 900 درهم؟ قال لي: وانت كتشوف اخويا ال plein ديال 900 درهم. قلت له: راه انا في ال top ديال الغلا من مور كورونا وكذا، كانت اكثر حاجة كنديرها في الداسي 700، 720. قال لي: لا اخويا، راه جاتك 930 درهم. قلت له: خويا راه واخا يكون عندي كاميو صغير ما غاديش تجيني 930 درهم. قال لي: اخويا راه هادشي اللي كاين. تبتني وضحره. هو يقول لي: كاش ولا كارت؟ قلت له: كارت. وهاد الكارطه هادي في راسكم الاخوان، الكارطه هادي نفعتني بزاف، انه خلص بالكارطه نفعتني. انا ما كنتش عارف، كون كان عندي الكاش كون خلصت بال cash، mais جاتني 930 درهم غاليه، ما كانش عندي الكاش، ما كنتش هزها في جيبي. قلت له: راه كارت. ويقول لي: ما عندكش الكاش؟ قلت له: لا، كارت. ويمشي ويجيب TPE. نوريكم ديك 930 باش تعرفوا علاش كنهضر. ويلي على 6 افريل، انا سحبني 10 ايام، دازت عليها 20 يوم. oh my God، الوقت كيطير اصاحبي. donc 930 درهم، قلت له: سير جيب TPE. مشى جاب TPE، خشيت la carte، درت الكود، دار هو 930 درهم، خلصت، عطاني ال reçu. انا تعصبت. علاش كنت معصب؟ ما كنتش معصب عليه حيت ما عرفوش ديك الساعة نصب عليا. انا كنت معصب على المازوت طالع ولا غلاء الاسعار، فهمتي؟ كمواطن معصب، ويلي عندك داسيا وخلصت 930 درهم المازوت، معصب. قلت له: راه نصور داك الطابلو ونكتب فيه، نديرو في story وندير صات ال track ديال البيك بلادي بلاد. هادشي اللي قال لي دماغي، فهمتي؟ اعرب عن قلقي انا كايها مواطن لقى المازوت ديال 14 درهم ونص، حشوم. هو التصويره اللي صورت 930 درهم، ولكن كاين واحد الرقم لتحت. هذا الرقم هو اللي بسبابه غادي تجيني ديك ال realization ديال كاينه شي حاجة ماشي هي هذيك. donc وانا كنحط story، يلا اختاريت اغنية ديال البيك بلادي بلاد، ويتبان لي 929.45 اللي هي 930 درهم، وانا نلقى 64 اترو. هذاك اللي تحت راه رقم ديال شحال من لتر دار ليا في الطوموبيل. وانا نقول في دماغي، انا ماشي انسان عاشق للسيارات وعندي معرفة كبيرة بالسيارات وعندي معرفة كبيرة بالميكانيك وكذا، لا. كنت في دماغي: واش الداسي كتهز 64 اترو؟ راه بصح عندي كاميو صغير. الا كانت الداسي كتهز 64 اترو، راه بصح عندي كاميونيت كما قال لي خونا. وانا في الطريق دابا رفدت البومبا، فهمتي؟ انا غادي في الطريق، وقفت في واحد ال feu rouge وكندير story وانا ندير رو كيفاش 64، وانا نمشي كتبت داسيا سانديرو، حيت انا عندي داسيا سانديرو موديل 2017، fiche technique في جوجل، ونمشي ال performance consommation، ونلقى ال volume du réservoir، ها هي الا كتبان لكم، 50 اتر. هادو الناس اللي صانعينها، الناس اللي صانعين الداسيا، كتبين لك اسيدي هذاك ال réservoir كيهز 50 اتر، بحال قلتي الناس اللي صانعين لنا قرعه ديال الماء ديال 5 دراهم كاتبين فيها باللي هذيك القرعة كتهز اتر ونص. ما يمكنش ديك القرعة تهز 5 اتر، ما يمكنش ديك القرعة تهز 10 اتر، حيت القرعة مصايبه باش تهز اتر ونص. الناس اللي صايبوا الداسيا سانديرو 2017 كيقول لك: اسيدي هذه كتهز 50 اتر، ما كتهزش 64، حيت ما يمكنش فيزيائيا تهز 64. وانا نقول واقيلا انا غلط. مشيت اسيدي سولت الذكاء الاصطناعي، سولت GPT، قلت له: كذا كذا كذا، شحال ال réservoir ديال الداسيا سانديرو؟ عطيته ال référence. قال لي: يا سيدي 50 اتر. قلت له: واش تقدر تهز اكثر من 50 اتر؟ قال لي: اه، ممكن تهز اكثر من 50 اتر، ولكن اكثر حاجة تقدر تهزها فوق 50 هي 55، يعني 5 اترو زايده. علاش؟ كيمشي في ال réserve وكيعمروا فيه دوك التيوات ديال المازوت، كيعمروا حتى للفم، واصلا déconseillé انه يزيد 55. خصو اصلا هو يحبس قبل من 50. خصو une fois كيوصل للراس ما كيبقاش يزيد، ما كيبقاش يزيد تشك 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 تشك، ما عندوش الحق، déconseillé. mais الا زادها 55. وهي تجيني ال réalisation الثانيه. شنو هي ال réalisation الثانيه؟ هو انه انا اصلا ما كانتش عندي البوله شاعله، كانت اخر شرطه يلاه غتشعل، يعني على الاقل. كاينه واحد 10 ايترو عندي في ال réservoir، يعني الا كانت عندي 10 هو زادني 14، ونحيدو حنايا واحد 5 اللي normalement غادي يزيدها فوق السعة الاستيعابيه ديال ال réservoir، راه تما مولاي كاينه واحد 20 ايترو اللي normalement قال لي راه درتها، وهي فين غتكون؟ في الماله، في الروايد، في ال coffre، ما كاينش. على الاقل واحد 20 ايترو، 20 ايترو اسيدي، 20 ايترو زايده، ونديرو حنا 20 اسيدي، نديرو حنا 20، حيت عندي 14 زائد 10 هي 24، ونقصوا حنايا نقصوا 4 ولا 5 ديال ال maxi ديال ال réserve، هي 20 ايترو. 20 اسيدي مضروبة في 14 ونص عطاتني 290 درهم اللي خلصتها زايدة على داكشي اللي خصو يكون في طوموبيلتي. donc هذه نصبه، ماشي نصبه، هذه راه تسويزه. حيت يا خويا بغيتي تشفرني، دير لي درهم، 2 دراهم، 3، 5، دير لي 300 درهم. انت راه باغي تبني على ظهر عماره.